اسمع معايا كده. بكرة بعد صلاة الجمعة قولي الذكر ده، هتشوفي رزق وهتشوفي فلوس واسبوع من احلى ايام حياتك. اقسم برب العزة، اقسم برب العزة، اقسم برب العزة. بعد ما التزمت بالذكر ده كل جمعة اقوله، حتى في كل صلاة بقول نص الذكر مش كله. والله العظيم فرقت معايا جدا، والله العظيم فرقت معايا جدا، والله العظيم سديت ديوني وفكت اقساطي، وربنا وسع عليا واداني من خير من حيث لا احتسب. وعشان انا يعني ربنا كرمني بالخير ده، وانا عارفه اتدل على الخير كفاعله، ومش خايفه لا عين ولا حسد ولا اي حاجه من الكلام ده كله، لانه اولا ده رزق من عند ربنا، وكون ان انا اطلع اقول لكم عليه فده برضو يعني امانه عندي ان انا اقول لها عليكم. انا عارفه انه عندي ناس كتير جدا بتتابعني ظروفها تحت الصفر، وانا عارفه الناس بتترجى الجنيه، وانا عارفه الناس بتترجى الفلوس. طيب عشان ما اطولش عليكم، بعد ما تسمعوا الذكر على طول على الشير تعرفوا اخواتكم، يعني من هنا يعني من هنا لحد صلاة الجمعة يكون اكبر عدد ممكن يكون شاف الفيديو ده، عشان يقولوه، عشان ربنا يرزقهم وينوبني من الحب جانب وينوبكم من الحب جانب، ويبقى لي حسنة وليكم حسنة وليهم حسنة. ويا رب يا رب يجعلنا دايما من الناس اللي بيفكوا كروب الناس. بعد صلاة الجمعة ان كنت ست بيت عليكي العذر الشرعي، ما عليكيش العذر الشرعي، بعد صلاة الجمعة مباشرة هتقولي كده بيقين وبثقة مرة 2 3 4 زي ما تحبي، ترفعي ايديكي كده وتقولي ربنا اللهم يا غني يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود، اكفيني بحلالك عن حرامك واغنيني بفضلك عن سواك. ساعات بضل اقول يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود لدرجة ببكي من كتر حاجتي. انا عايزه اقول لكم من يوم ما عرفت الذكر ده وانا بدعي للشاب اللي قال عليه الله يبارك لك، الله يسعدك، الله يرزقك، الله يفتحها في وشك، الله يا شيخ يديك من حيث لا تحتسب، دلني عليه بسبب شير واحد تاني، يعني مش هو اللي منزله، لا واحد مشير له. والله العظيم من يومها لحد اليوم وانا في افضل حالاتي وفعلا سديت اقساط وسددت ديوني والله العظيم ما عليا دين، والله العظيم ما عليا دين، والله العظيم ما عليا دين. مش خايفه من العين يا ام كريم، والله ربك اللي بيرزق، وكده كده بحصن حالي صباحا ومساء وجاريه وردي اليومي ده. لو انت عايز رزق في نفس اليوم او تاني يوم او تالت يوم حسب يقينك، قوله وتوكل على الله، خد من ام كريم وسيبها على الله الباقي. طيب هرجع تاني افكركم الدل على الخير كفاعله. في 1000 واحده زي ام كريم بتبكي من ظروفها. انا عايزه اقول لك يعني لو انا كل واحده افكره في بيته واقول له قول الذكر ده انا هعمل مش هقصر، لكن ربنا يديكوا ويرضيكوا ويكرمكوا من حيث لا تحتسبوا عشان الذكر ده يشتغل ويبقى مية مية وزي الفل. انا عايزاك تقوله بيقين، انا عايزاك تقوله وانت متاكد ان ربنا هيديك، انا عايزاك تقوله وانت متاكد ان ربنا هيفك زنقتك، انا عايزاك تقوله وربنا يرزقك وتمسك الفلوس في ايدك او رزقك في ايدك تقول ربنا يكرمك يا ام كريم، ويكرم الشاب اللي دل ام كريم، ويكرم كل واحد شير الفيديو ده. قولوا زي ما انا بقول لك، او تقول كده اللهم يا غني يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود اكفيني بحلالك عن حرامك وغني بفضلك عن من سواك. يا اما تقولوا زي ما انا بقول اللهم يا غني يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود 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 اكفيني بحلالك عن حرامك وغنيني بفضلك عن من سواك. او تقول كل يعني بتاع الجمعه خلاص خلصنا منه، تيجي بقى في كل صلايه وانت ساجد او بعد ما تخلص اللهم اكفيني بحلالك عن حرامك واغنيني بفضلك عن من سواك. كده ربنا بيكرمك وتبقى على الاقل عايش اسبوع حلو في حياتك، على الاقل بيبقى معاك فلوس مرتاح، على الاقل بتفك زنقتك. انا عن نفسي الحمد لله قاعده من غير ديون بقيت، مع انه كنت يعني قبل الشاب ده كنت ربنا اللي يعلم، ربنا اللي يعلم كانت نيتي ازاي. وقولوا ما شاء الله. وفرصة النهاردة الخميس وبكرة الجمعة، ويفضل كمان لو من ليلة الخميس في قيام الليل بالليل هتبقى حاجة حلوة جدا، وكمان برضك يوم الجمعة الصبح. ان شاء الله انا عن نفسي هعمل كده، ويا رب الفيديو ده يوصل لكل حد محتاجه. يا ريت تصلوا على النبي في التعليقات عشان الفيديو ده يوصل لكل الناس.